حياتي وهو مش فيها، سنين عدت ردت بيها، وفاكر لو قابلت عني عادي جدا هعديها. واديك ياللي افتكرت نسيت، قابلته الليلة واتهزيت. طب ازاي في حاجات بتموت وتيجي الصدفة تحميها؟ وافتكرت لما جت عيني في عينه سنيني معاه، وافتكرت وعد كان بيني وبينه زمان خدناه، وافتكرت مسكته في ايدي وايدي خلاص سايباه. وافتكرت لما جت عيني في عينه سنيني معاه، وافتكرت وعد كان بيني وبينه زمان خدناه، وافتكرت مسكته في ايدي وايدي خلاص سايباه. قصاد عيونه محتارة، يقرب ولا يتدارك؟ جه اليوم اللي اشوف انا فيه وما نتكلمش يا خسارة. دي صعب عليا واعمل مفيش في ايديا شيء تاني، خلاص اهو اسمي شفت عني، عشان دي بجد وحشاني. وافتكرت لما جت عيني في عينه سنيني معاه، زمان خدناه وايدي خلاص سايباه. سنيني معاه وافتكرت وعد كان بيني وبينه زمان خدناه، وافتكرت مسكته في ايدي